ماعت ماعت ماعت. الله دنيا دنيا يا ابطال، ورجعناكم تحدي جديد، واليوم ويانا gamer عراقي اصله، وياكم محمد ابو جاسم وايتو ومرتي الجميله. صدق؟ والله. تعرفهم علي؟ هلو حبايب قلبي، شلونكم؟ ان شاء الله تكونون بخير. وجيناكم اليوم تحدي يخبل ويجنن، مو بس هذا التحدي، اليوم راح ندللكم اكو تحدي ثاني وراه. اي. الفيديو اليوم الجاي تحديات راح اثنين. تعرفونه، بس نريد حماس وتفاعل، يلا. والله صدق. يوم ارجع بطل البيت. غير تسلم، هذا معونك. السلام عليكم. لا، سلم علي. هاك يلا، هذا ال gamer كيلوين ونص. دنيا. آه. شنو رايك، نتهورش بيها هاي لو شنو؟ ليش؟ لا عاد كيف، خليها خليها خليها. يابا شوف الصمون شلونه اليوم، صمون هذا اصلي، شوفوا. مو حار ولا بلا. يخبل يخبل هذا الصمون، والله العظيم فد شي رهيب. يلا ايتو، بسم الله. يا الله. يابا اللي ما يعرف ايتو، ايتو ابن اختي. اكيد يعرفوني. طبعا شمس وقت التحدي دقت عليه. كاتب بنت العالية. عود الغالية. الو، ها ها، ايه ايه ايه. دبس خلو عسل. يابا هو واحدة هي، شوف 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 شوف. ها. هذا هو. والله. دبس وهو عسل. صمونة مقسبة. بس وحده بس وحده، اي. كتبوا لنا بالتعليقات اشهر ابو gamer موجود يمكم شنو اسمه؟ احنا ام ال gamer اللي يمنا كانت براس الشارع اسمها ام علي. شو اسمها ام ال gamer اللي يمكم؟ والله مو هن مو وحده يعني. إيه. كل فرن اكو وحده. ايه. صحيح؟ فما اعرف اسامي. احنا على اقرب وحده روحت عجوزي. يوم ال gamer يخبل ويجنن، يا ربي شنو هاي؟ شنو؟ الله يكثر من امثالك. وامثالك الغيري. يابا مطعم منو؟ gamer كرب المطعم على قد ما صينية ال gamer هنا ذكرت اني بالمطعم gamer بابلون وبس. ما بدبس. موت. لا خليها ساده احسن. اخلي بالصمونه شويه وانطيك. شوف شلونه. خبل ويجنن. الطعم راح يختلف عندك هسه 180 درجه. طبعا شكرا. طبعا هذا ال gamer كنا مبيتينه بالبلكونه. والله. إيه. والله جانا البارحه قبل من الهايشه للسياره انه قبل شفته شلون بدون جاب الليل؟ نزام. ها؟ هاي ذبت. ترى مو من الهاشه هو. من الجاموسه قبل من الهايشه او من الهاي شو اسمها؟ الجاموسه للمعمل، طلعوه من المعمل جابوا لنا اياه قبل، يعني بعده حار هذا. يا يما ها ليش تضحك؟ يابا رهيب. يابا كل مرة اقول لك عاشت ايدك ورحم الله والديك، هالمرة شو اقول لك؟ ها؟ كيفك؟ انا تقول لي لو قل لي سواه. يقول يما مبارك رجلي قعدت الصبح ما لقيته. اكل سمك. وغديته وعشيته. ها دنيا؟ ايه. اي، ويطرب مني فر باستكانه. اي هاي اغنية بس انا ما حافظها. خل اصب لكم شاي صدق. دمرت الاغنيه انت. اي شوف العسل. شلون عيني؟ ويا الدبس اطيب. صدق طيب ويا الدبس. والله العظيم هذا نوع ماله بغوتشي يسمونه بالمانيا. بس وذاك هذا دنكله. انت عن ها صدق اصب لكم شاي بس خل نذوق ال gamer. انت بعد حد ما ماكله؟ اي. والله عاش ايدك. ذقت بالفيديو. احسن شغله. تدري ليش راح اشرب شاي اليوم؟ ولا ماني بعد ما توبت ما اشرب شاي. دير بالك. بروح امك لا، بروح امك لا. اوقف، خلي خاشوقه، خاف يطق. دير بالك. كل مرة ينقلب علي. لا. والله. صدق مرتي. يلا انطيني. يابا شلون شاي هذا سنجين. فديتك فدا انا اخوي. يا father يا ابويا على الريوق هذا راح يصعد عندنا الضغط والسكر. اليوم شنو اليوم؟ اليوم حتى صيام ماكو. صباح الخير. صباح الخياط. هسه انت شايك وين تخليه؟ ما اريد انا. صدق؟ والله. احسن. هم زين ما شو اسمه. الله لا يجرب. ودرد اقول لك رحم الله والديك وتذكرت انا ما اشرب شاي. صدق؟ والله. يلا يكثر من امثالك. الله يكثر. لا هي بس هي. ها؟ لا والله. وين اكو مثلي؟ والله وين؟ هذا الحكي سمعت؟ ابدا يحرق، خاف شاب موسى مو موجود. ماكو. مشكور اخوي. والله ويا الدبس يموت. وي والله. القرآن. ما يما. هيك يقول. يا بعلي رحمة على والدتك. ايه؟ زين؟ والله لا يكثر من امثالك. لا يقول ماكو من امثالك. شايف هاي مالت حدينا كل الاعمار من 7 حتى 90. إيه. شافوك وعقل ما طار، انا بقطع ايد اليمين. وبعدين يقول انتين ان شافوكي. وعقل ما طار. ايه. انا بقطع ايد اليمين. اي انت ما ادري شلون منك عادي. انت ذولا اولاد عمي يغنونها. هاي وين رايح؟ مو انا بيل بنيني. يخرب بيتك شبك. ها؟ ما فيني شيء. ما فيني خليج، اولاد عمه من الخليج هو. اي. فهو المهم خصم الحكي يعني العفو ورا هذا الحكيته كله انه يقول انت سواك وكسروا القالب. سمعتها هسه وصلت الفكرة؟ ايه. ايه. بس دنيا والله ما يصير ما اقول لك رحم الله والديك الله يكثر من امثالك. قولوا ماكو من امثالك. غيرها. الله لا يكثر من امثالك. لا قول ماكو من امثالك. مو انا على مود الناس يعني حتى مو بس نسخه واحدة تتكرر النسخة. يعني ادعي من رب العالمين الله يكثر من امثالك لان انت معدله وخوش مرة. والله والديك والله يكثر من امثالك. بس تعرفين شغله انه انت مرأة مجرمه. تعرفين ليش؟ والله انت مجرمه. ليش؟ لان قتلت جميع النساء العالم الداخلي. وين؟ ماعت ماعت ماعت. الله. دنيا دنيا اعطيني الشاي خل اقلب عليها. انت ظل اضحك ماشي؟ ولا كافي يا أسوي لك. اشتغل هرمون السعادة قبل ما ناكل القمر. اي والله مثل البارحة ورا ما كنا هاي الاكلة مال شموسه. وين؟ وراك صارت حرب. لا. آه. بالليل. ليش؟ انا وشموسه ودنيا نتعارك بالليل. صدق. والله. موتوني؟ لا. والله. شنو هاي؟ الجيمر بس باوعنا عليه اشتغل هرمون السعادة. والله العظيم هذا الجيمر عبالك ساحر. كلش طيب والله. والله. يابا هاي شنو هاي الصمونه؟ هاي نوع ماله بغوتشن بس ام السمسم. هذا الصمونه ابو السمسم مال المانيا شوفوا. يابا كذب مثل صمونه يجي مقسد. يمي يمه. ليش ما جبت؟ منين نجيب؟ اكو فرن. توديت شمس كان جبت. اي والله كان جبت الصبح وياه. هذا واد انفر. بس طيب يخبط. لا هذا هم بكلاي انت جبت. اي بكره. اي بس هم طيب. لا طيب والله دائما إي اجيب والله. اليوم خاصة هذا بالسمسم وبالحال. كلش طيب. عليكم السلام. يابا اذا اكل بعد تهورش. هو عادي. انت لازم تخلي بالماعون حتى تعرف ايش قد اكلت. هو خليت بس ما ادري ايش قد. انت مثاكل. انا سويت معنا. سويت ما سويت. لا لا دصب له للولد. لك هاي الصينية لازم تخلص. على اساس انا مستحي. لازم تخلص الصينية. ها. انا العشابة لو اعرف تخلي بجيوبك. صباح الخير. يا يابا يد بس تموت. والله العظيم بس ماكو اطيب من عندك. الله أكبر. قلبك كبير. زين؟ المعدل احبنا. اليوم الامثال كلهن اغاني. إيه. انت ما تعرف انا بي لبناني؟ تحياتنا لولد عم اللبناني. لا ما بعرف. ولد عمك لبنانيين وخوالك شنو ذاك اليوم؟ صينيين. الصينيين. إيه. شلون تراهم هو؟ ما ادري. مو انا طالع على خوالي. يعني بيا من بيي ومن امي. يريد مي بارد يخلي العجوز تطيغد. دنيا. هاي كان قبل يفترون بالشوارع ويبيعون مي بارد خلي العجوز يطيغد. ما سامعين؟ لا. بالنهضة. السامع يكتب لنا بالتعليقات. مي بارد خلي عجوز يطيغد، مي بارد. طبعا هاي مو لغة عربية. مي بارد خلي عجوز طيغد. ها شنو؟ ما رايح فرنسا انت؟ لا. من رحنا فرنسا تتذكرين؟ انطيني نهاية. من طبينا على ابو لا وحده وحده. من طبينا على ابو المحل دنيا. من طبينا على ابو المحل وشمس حكت يا فرنسي، مو شمس يعني بالمناسبة تعرف خمس لغات. فقلت لها بابا اريد مي بارد تجيبي لنا وهاي. فقالت له how are you؟ قال لها very well thank you and you. كانت تقول له my father. هو غير فرنسي وين الفرنسي؟ بالفرنسي. ايه المهم ما ادري ايش قالت له، فايش قالت له ماي بارد خلي عجوز يطيرد. كان يطلع لها بطل ماي بارد من الثلاجة وانطاها. تصدق ولا ما تصدق؟ صدق لا صلخك بالقلاص. صدقين؟ صدقين؟ صدقت. اي فانطاها ماي بارد. قالت له thank you، طلعت مو thank you، شكرا. اي لعد صباح الخير شنو بالفرنسي؟ مصدقين انتم مو؟ طبعا يصدقون. صباح الخير شنو بالفرنسي؟ صباح الخير. صباح الخير. خير. Guten Morgen. هي عادي يصير كل شيء بالقربة تشيل القرصة واغ خلاص صار فرنسي. شنو قاعد هم الفرنسي احسن من عندنا؟ لا شنو يخسون؟ هو احلى شيء الطريق كله هم مو طبينا فرنسا قلنا لهم قاموا يسوون bonjour. Bonjour الطريق كله الجهال وكلها قاعدة بالسيارة. بس هاي الكلمة. وحتى واقفين يم البرج ياخذون صوره ويسوون bonjour. من وصلنا الملعب ايش قالوا؟ من عيطن بنات. باريس سان جيرمان بس ما اعرف ايش قالوا عليهم. ايه من وصلوا الملعب. وصلنا ملعب باريس وقاموا يصيحون البنات بالسيارة. دنيا رحمه لوالدي ايش هذا البقى توزعينه كله. يرحم ابوك وامك. طبعا. والله العظيم ما اقدر ابقي هذا يمنا بالبيت. بس للعزاز. تقبلين اخونك؟ ليش؟ اخونك يا القمر. والله تجين ولا تلقين خلي قطرة منا بالبيت. تجين تلقين حاط الصينية هنا انا واكل فيها. ايه طبعا الحمد لله. كلكم اعزاز والله، بس القريبين نقدر نعطيهم، بس الابعاد شلون؟ طبعا لان انا بابا نين. بابا نين. والله الحمد لله يعني على قولة ادم بابا شبع يعني. ايه. يعني ما سمع ادم يقول بابا نين؟ لا ما سمع. ادم نين. لا. ماما نين. ايه. الحمد لله بابا نين لان بديت اعرق. انت ظل اضحك ولا تاكل، وانا كلت الصينية وغيركم تاكل. هو انت شنو غير هذا اول ماعون تاكلته؟ والله لعد هذا النص كيلو وين راح؟ ما ادري. لا يابا ما اسوي قيمر، اسوي قيمر بس هذا وقيمر أكثر من نص بابلون كيلو. موجود. ليش؟ يا ابويا ما تنشال. كيلوين ونص. اكثر من كيلوين ونص والله. بس مكتوب كيلوين ونص. طبعا هذا كيلو الطار. والله وهذا كيلو 3 كيلوات هو تارسها الرجال. ماكو داعي نسوي قيمر، قيمر بابلون اصلي ويخبل ويجنن. والله صدق بالقران. غاهيب قيماغي غاهيب يعني. لا والله كلش شفت طيب. شلون قلت بالفرنسي؟ إيه، غاهيب. قيماغي غاهيب يعني قيمر كلش طيب. قيمر يمتى ما كان fresh يصير اطيب بعد. اي طبعا. هسه هذا fresh لو شو اللي fresh؟ شو اللي fresh؟ ها هاك عيني. لا لا ما هاك اريد. قلبي. شلاوي ما اريد فادي. خلي الولد ياكل. انا بعد ما اريد. السبت. ليش تاخذ مالتي؟ الولد ما ياكل بعد. اكو شغله عن ال diet ما حد يعرفها. طبعا اللي يريد، اللي يقدر ينزل وزنه بكل سهولة يقدر يتخلى عنك باي وقت. يعني تخيل وزنه تخلى عنه. انا ما ادري. يتخلى عنه الناس القريبة عليه. إي. انا ليش ما انزل وزني؟ حتى ما تحسين بهذا الشعور. حتى ما تصير خاين. حتى ما اصير خاين. هسه ليش اقول لك هذا الجيمر ما اريد اشوفه بعد بالبيت. فجاة من الفجأة تفتحين الباب تلقين انا وياه بالهول. والله العظيم ماكو، يعني فجاة هيك تلقينه تنصدمين. وقبل محمد تخوني وتقعدين هنا وتظلين تنوحين وجوز يصير بيك شيء. فلذلك اقول لك لا تبقين الجيمر بالبيت. okay. شلون هسه راح ولد أوزعه. غصن بان تركض وراه النسوان. الحمد لله يا رب زيدها وكثر خيرها القريب يريد جيمر يجي ياخذ. والله صدق. والله صدق جديات. انتو تريد؟ عندنا صينية. لا ما ننطلي ايتو احنا. يا ابطال، وهيك وصلنا نهاية التحدي، ولا تنسون تشاركون المقطع بكل مكان، واليوم العصر هم راح نسوي لكم تحدي ثاني. لا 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 لا، لازم تخلص، لازم تخلص. والله. يلا يلا كلها كلها على السريع، كلها حتى ننهي الفيديو. اي يلا يلا لقمة واحدة، عافية الشاطر. هي يلا. صباح الخير. شاركون المقطع بكل مكان، واليوم راح نسوي لكم احذروا التحدي بعده. اقول لهم شنو؟ هيك لا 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 لا. مخفططات. لا. مخفططات. بيتمن وبيزفره عرفوا عرفوا. انتظروا. يعني راح ندللكم ان شاء الله، مثل ما ندللكم دللونا. bye bye.